أهلا بكم في فيديو جديد على قناة أسرار النجوم. هنستعرض معكم النهاردة التفاصيل الكاملة عن حياة الفنانة المصرية الشابة منة شلبي، وعن حقيقة زواجها من المخرج خالد يوسف وأحمد عز، وما هو سبب اعتزال والدتها عن الرقص، وحقيقة إصابتها بمرض أدى لسقوط شعرها، ومين هي عمتها الإعلامية المشهورة. بس قبل متابعتكم للفيديو يا ريت تشاركونا رأيكم في كل اللي بنعرضه ليكم في التعليقات أو بوضع بصمتك بالإعجاب، ده لو عجبك محتوى معين عشان نعرف أحب الأعمال ليكم. وبعد مشاهدتكم للفيديو أو لأي فيديو جديد أو قديم على القناة يا ريت ما تنسوناش الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس عشان يوصل لكم كل عمل فني جديد على القناة. منة شلبي اسمها بالكامل منة محمد هشام الدين شلبي، اتولدت يوم 24 يوليو عام 1982، يعني عندها 37 سنة، وأمها الراقصة المعتزلة زيزي مصطفى، وأبوها رجل الأعمال هشام الدين شلبي، وعمتها الإعلامية المشهورة بوسي شلبي. درست في المعهد العالي للفنون المسرحية في القاهرة، وبسبب وجود أسرتها في مجال الفن والشهرة كان من السهل جدا دخولها عالم التمثيل. أما عن حياتها الخاصة فقد تم إعلان خطوبتها من المخرج خالد يوسف سنة 2007، وكان وقتها خالد متجوز من زوجته الأولى أم أولاده الثلاثة. أمها زيزي مصطفى كانت رافضة الخطوبة وخافت عليها إنها تقرب من خالد لأنه عايش حياته زي ما قالت في أحد البرامج، لكن وافقت علشان ترضي بنتها لأنها بتحبه. انفصل خالد عن زوجته الأولى لأن خطوبته من منة شلبي كانت وهو متجوز، وبعد فترة صغيرة انفصل عن منة بعد مشاكل كتيرة حصلت بينهم. أما عن شائعة ارتباطها بأحمد عز نفت منة ارتباطها بيه، وقالت إنها ما اتجوزتش ولا مرة لحد دلوقتي، وكل شيء اسمه نصيب، وإنها ما لقتش لحد دلوقتي، وقالت إن ربنا كرمها دلوقتي بالشغل، أما الجواز هيجي في الوقت المناسب. وأشارت إن ما عندهاش في قاموسها حاجة اسمها فارس الأحلام، أهم حاجة عندها إن الشخص اللي هتتجوزه يكون ابن أصول ومش مغرور. واللي بيضايقها إن الناس دايما بيسألوها هتتجوزي إمتى ومش هتلحقي تخلفي، وقالت إنها مؤمنة بالمثل قعدة الخزانة ولا جوازة الندامة. السبب بقى اللي خلى أمها تعتزل الرقص للأبد إن زمايل منها في المدرسة كانوا بيعايروها وبيقولوا لها يا بنت الرقاصة، وكانت منها بتنهار من العياط، وده اللي خلى والدتها بتقرر إنها تعتزل الرقص بلا رجعة. أما عن حقيقة إصابتها بمرض خلى شعرها كله يقع علشان كده لبست باروكة، الشائعة دي مش صح لأنها صرحت إنها لبست باروكة بسبب لون قوي عملته في شعرها خلال تصويرها. بدأت منها مسيرتها الفنية في البداية كومبارس صامت، وشاركت في إعلانات وفوازير وهي صغيرة لحد ما اكتشفتها الممثلة سميحة أيوب ورشحتها في مسلسل سلمى يا سلامة سنة 2000، وبعده ظهرت في فيلم هنا العاصمة لمدة 3 ثواني. لكن الانطلاقة الحقيقية ليها كانت مع الممثل محمود عبد العزيز في فيلم الساحر، ومن بعده قدمت أدوار وشخصيات متنوعة في كتير من الأفلام والمسلسلات. قدمت في السينما أكتر من 30 فيلم أبرزها الساحر وأوعى وشك وكلم ماما وأحلى الأوقات وفيلم هندي وبحب السيما والسيد أبو العربي وصل وانت عمري وويكا. وظهرت كضيفة شرف في 3 أفلام هما ميكروفون وحلم عزيز ولعبة الحب، وشاركت في 9 أعمال درامية بس منهم سلمى يا سلامة وحديث الصباح والمساء ولدواعي أمنية وأين قلبي.